زين هسه، okay؟ إيه، أحسن. صح استاذ؟ أحسن. okay. احنا ما راح ناخذ منك هواي، صحتك زين؟ اجيب لك مي، شيء عصير؟ لا استاذ، خلينا نصور. اها، 5 دقائق بس، اسئلة على السريع وتنتهي. ماشي استاذ. okay؟ okay، يلا شباب، دايرين احنا غير؟ يلا عيني، يلا استاذ، تفضل استاذ. استاذ، اني مريض مرض خطير جدا ونادر. استاذ، هذا المرض يعني خلاني ابتعد عن كل اهلي وعن كل اصدقائي. استاذ، انا مريض، استاذ، انا حشاش تافه. يعني سخيف؟ استاذ، سخيف إيه. لا، حشاك. لا استاذ، سخيف ونص، كل السخيف استاذ. بس سولف، شلون صار عندك هذا المرض؟ استاذ، هاي حادثه قديمه، يعني من انا كنت صغير. دعمت السيارة هاي لا؟ لا استاذ، طالع اني وخالي للسوق. استاذ، يوم ما انسى ابد. استاذ، طلعت انا وخالي للسوق، فدا يمشن اثنين بنات قدامي، حتى البنات ما انساهن استاذ. خالي كان يقول لهن: احلى وحده بيكم اللي بالنص. استاذ، انا ضحكت صراحة. يعني المشكلة مو هنا استاذ، انه اللي هسه من اتذكر اضحك. يعني انت عبالك انه هاي نكتة حلوة كانت؟ استاذ. تضحك يعني. استاذ، مو انا، خالي اصلا هو حشاش تافه، يعني هو رباني وثلثين الولد على الخال، يعني شو اسوي له؟ انت تاثرت بتحشيشاته من كنت صغير؟ ولحد الان استاذ. بالتسعينات تطور الموضوع استاذ، سامع بهاي التحشيشات مال قديمه، مال هاون، سخيفة مال جراج؟ إيه. هاي مال غاز. اناني مال غاز. اناني مال غاز. قلت سخيفات، بس اعرف السخيف اللي مسويهن. انا مسويهن. اسف استاذ، كمل. استاذ، بعدين تطور الموضوع اكثر، قمت اسويهن يعني شريط يسموه استاذ، يعني استلاميه قاموا يسموها استاذ. يعني مثلا شلون؟ قوم لو بصل، بصل لو بعده، بعده لو كليه، كليه لو جامعه، جامعه لو كلبشه. كانت استلامية. المهم استاذ، اني بعد قلت شنو؟ يعني اصدقائي قاموا ما يقعدون يمي، اهلي قاموا ما يقعدون يمي. هد اعصابك، هد اعصابك، هد اعصابك، احنا اليوم وياك براحتك تسجل. استاذ، قلت خلي امشي ناس اكبر من عندي، يعني بلكي من نختلف بالفئه العمرية يكون هذا التحشيش يضحك عندهم او يفهموني يعني. زين. استاذ، فصادقت رجال كبير بالعمر، سالته قلت له: انت ايش قد عمرك؟ قال لي: 60. انا قلت له: 60 مال زلاطه لو مال فواكه؟ استاذ، ما قدرت الزم نفسي، ردت ما اقولها والله، بس طلعت من عندي غصبا عني. تريد نرتاح، ناخذ 10 دقائق راحة نرجع نسجل؟ لا استاذ، خلينا نكمل، انا اعصابي انهارت جدا. استاذ، انا بهاي المرحلة قلت بعد لازم ما اسكت على نفسي، لازم اتعالج. استاذ، رحت للدكتور، سوالي فحوصات وكل شيء، وقال لي: ابني، انت حالتك بخطر. استاذ، انا قلت له: بخطر لو بالامارات؟ استاذ، قال لي: بابا، انا احكي وياك جديات. انا قلت له: جديات لو بيبيات؟ تريد نرتاح شوي استاذ؟ لا استاذ، تخيل يقول لي: انت محتاج حبوب وابر. اقول له: ابر حق جوارين؟ استاذ، انا بعد ما اقدر، تهاريت انا، ابدا انهي اللقاء الله يخليك. سكتوه، سكتوه خطيه. سكتوا له سكفور. لا، انت فدام بحالتك، قوم اطلع. استاذ. قوم اطلع. راح اطلع، راح اطلع. اطلع بابا. استاذ. اطلع. اطلع، اطلع لو عنده شعر. استاذ، اطلع لو عنده شعر، شعر شعبي لو فصيح، فصيح علي. استاذ، انا سخيف، انا سخيف.